السلام عليكم كاك يمن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كاك مصطفى. صلي على النبي كاك اللهم يمن. صل على محمد وآل محمد. جاب لنا شغل جديد. شغل جديد، شغل ايد، كل يومية شغل ايد، كل يومية شيء حلو، كل يومية اجيب لك موديل جديد. باع ما شاء الله تبارك الرحمن. تعال شوف الورد، يا ورد، جايب لك ورد. باع ما شاء الله. قرب كاك مصطفى، كله شغل ايد. شوف حبيبي، شوف شوف كلوش مالته مال ايده. شغل بالاردان وبالظهر. بس شوف الشغل، باع ماكو منه قصة. تمام، يعني ابو طباقه تقدر بكيفك تفتحه، مو حار يعني. وشنو فحمي. اسود درجه اولى. وكلينسي، كلينس ما بحياته ما يسوي حساسية. خاف واحد عنده حساسية بيه. شيء حلو، شيء درجيك درجيك درجيك، تجي تاخذ مرتاح، ما تدوخ منا ومنا. شنو عندك ما عندك، تجي هنا تاخذ مرتاح صافي. تمام حبيبي، ما تدور. عاشت ايدك كاك تروح يمن. بي الوان لو ما بي ماكو كاك هاي يمن. وماكو منا منا ماكو. يمي كل شيء موجود، فضل رب العالمين. وعاش كاك يمن بي بس لون واحد لون مو؟ واحد. عندي الوان، عندي غير شيء، عندي الوان، كل شيء عندي الوان. بس هاي اللي شغل ايد اكثريته يجي. عاشت ايدك. وإيدك والله حبيبي. يرزقك. عيوني كاك يمن.